يا مدرك ما تاع 500,000 ولا هذو قهوة ولا عشاء وخلاص، ما يديرش بهم مشروع. مع احتراماتي، يعني ما راناش ننزلوا ال moral للناس، بصح هذا واقع، لازم واحد يكون منطقي ويكون واقعي.